اي. مالك خويا؟ صاحبي. اخويا. غادي نقول لك كلمه، نقسم لك بالله راك vraiment مهبلني. اخويا وين نعرفك انا؟ راك في حومتي، كيفاه وين تعرفني؟ حومتك خويا، انني فايت، انا جديد في الدوار هنا. دوار يدخلوه بمواليه، ماشي غير واحد ودخل. اش درت لك خويا؟ انا ما نعرفكش، راني فايت. Justement، شا درت لي هذيك؟ انا جاي باش نديرو. اش نديرو خويا؟ انا كاع ما نعرفكش قلت لك. سقسي عليا، سموني شعبلي. انا ما نفهمش direct، انا فاهم بالصوت صاحبي. انا كي نحله يتبلع بدمه. كيف يتبلع بدمه هادي؟ ماني فهمني، اش درت لك انا؟ روح وسقسي عليا، سقسي مول الكاران عقبلي، سمعتني؟ سقسي جغلول اللي سقسي انا الما يزعط هنا. هادي راك غلط خويا، والله راك غلط. اي اي، ما تدقدقنيش parce que نقسم لك بالله العظيم راني الراس، راني صارف على راسي 1.5 مليون، ما تزيدش تخويه لي انت هاو تلعب لي في صطادي. كيف نلعب لك في صطادك؟ شابيني وبينك ما نعرفك صاحبي انا، هذا وراني نشوف فيك. اما تقوليش هاكا، على بالك انا درك غادي انا نقسم انا اي اي جهلتني. ماني فاهم والو، والله ماني فاهم والو صاحبي. تما انت من le genre اللي يفهموا تاع ياه، تاع le genre اللي ياه. مانيش باغي نولي للضيق، انا ما رانيش باغي نولي للضيق، parce que على بالك الا فهمتي وليت للضيق نولي بالكبيره، ما نوليش على جال فلوس ضربته، سمعتني صاحبي؟ ولا على جال اي الرزق رزقي، ما تخربش في رزقي. انت دروك وين راك باغي توصل؟ ماني فاهم والو انا، فهمني. اي اي اي، حسي مسي حسي مسي، انا سموني شعبلي ويعيطوني مانيطه، سمعتني؟ Parce que جبدها جبدها، تعرف هذا جبدها جبدها. اما اللي ستف روحك صاحبي، هاليك هاليك، انا انا انايا هاليك كي نبغي نشعبنها ساعة ساعة شنو ندير؟ ندير حبه تاع مازال شعب مازال.